السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا باحسن حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. برنامج اكل اسبوعي 8 ايام، ان شاء الله تصيبوا فكرة في هذا الاكل. كما شفتوا اول يوم اللي كان الخميس درت الفطور شوية سكالوب تاع الدجاج مع الروز، وفي العشاء درت لهم كباب بلا لحم. وهكذا نجوز اليوم التالي اللي هما يوم الجمعة، درت لهم قمرون اللي هو كروفات اللي كنت شريت قيس 50,000 برك، crevettes frais. نقيته ووجدت la sauce كما كنت تشوفوا، الثوم، طوماطيش، فلفل الكحل وملح، كتروش فيه التوابل، ديروا غير sauce tomate بالملح والفلفل الكحل. وهكذا بعد ما نقيته راح نحطه في la sauce ونخليه يطيب بعقله، عنده même pas 10 دقايق وتكون واجدة. وكلا سهلة وما تشدش الوقت. وطبعا لازم نعطيكم فكرة انكم تدخلوا لولادكم يلو كان الشيء البسيط من هاد الاسماك، هي مفيدة للجسم. تحبي تخلي شوية المرقه فيه ولا ديريه ناشف؟ انا درته شوية بالمرقه لانه كان هو الفطور تاعنا مع السلطة اللي درت فيها الروز، هكذا تتناسب مع هذاك القمرون. يوم السبت كان غراتا مقارون، طبعا شوية تاع الدجاج ترحيه، طوماطيش، ولا كان عندك زيتون مقطع حطيه، وديري sauce béchamel ويجيك روعة روعة، مقارون هايل. هذا كان هو الفطور تاعنا تاع نهار السبت هكذا. وفي العشاء درت لهم غير غراتان كرومبيط، ونديرلو البيض وبطفوط تسلقيه، يعني تغليه وديريلو البيض المعدنوس وكامل وتحطيه ديك غاتينه لاباس عليه، ما ديريش. نجوزو لنهار الاحد اللي كانت كرانطيطه مع شلاضه تاع زروديه مفوره. هذا هو كان العشاء، كان روز بالخضر، حاجة خفيفة. وهذه غير افكار تنحيلك الحيرة على واش طيبي. اللي وصلت لهنا نقول اختي ولا بنتي ما تنساليش ال j'aime والاشتراك في القناة. وهذا نهار الاثنين اللي كنت درت عدس، يعني ماشي soupe، درتو شوربة عدس حمر بالخضر، يجي بنين روعه، surtout مع هاد الاجواء تاع البرد. جربوه غير بهاد الطريقة وتشوفوا يجي روعه روعه. نحط فيه كمية من الخضار، قرعة، بطاطا وجزر وبصل مقطعين كامل مكعبات، ونزيد له التوابل، ندير له راس الحانوت. طبعا درت الطماطيش اللي هي طماطيش حب مرحيه، راس الحانوت، كمون وفلفل عكري اللي هو بابريكا. في العشاء درت لهم بطاطا، واش نقول لكم جات هايلة هايلة ومعسله، بطاطا بالبيشاميل. هي البطاطا نحطها مكعبات ونغليها شوية، يعني يدخلها شوية طياب، ونحطها ندير لها البصل ونكب عليها بيشاميل وندير عليها الفرماج وتجي روعه روعه. نجوز اليوم الثلاثاء اللي كان عندي راس شيفلور شوية كبير، درت لهم chou-fleur بال béchamel وال fromage، وعلى الجهة اليسرى درت لهم شوية شوفلور بالبيض و yaourt nature ومعدنوس، هذاك زعما صحي لينا الكبار وهذاك ليهم. ودرت شلاضه درت فيها الخيار وطماطيش وبيض مغلي مع برغل يكون طيبته، طيبيه وتخلطيه مع الشلاضه صحي. دخلوا البرغل لولادكم، البرغل مفيد جدا في حتى البروتينات. جوز اليوم الاربعاء اللي كان نهار اللوبيا، لوبيا بيضاء. تحبي ديري لوبيا حمراء، تحبي عدس، تحبي ديري اي بقوليات. انا يحبوا لي اللوبيا البيضاء، صافي نشري بزاف اللوبيا، surtout في كي يكون البرد هكذا لوبيا bien، وندير لها الخضر كما اللوبيا هذه درتها بالخرشف، رافقتها بسلطه اللي كان عندك ديريه. انا درت الجزر طوماطيش وسلطة ورق. هذا كان نهار الاربعاء. شوفوا كيف وجدت. الا حبيتوا نحطها لكم في القناة تكتبوا لي في les commentaires. ودرت معاها هاد الكسرة اللي تجي روعه روعه، طيبتها بالسميد الكامل، سميد complet او يتباع سميد complet partout، ماشي غالي، 10,000 الكيلو. ندير سميد هكذا وما نديرش سميد عادي، au moins عندي الفايدة تاع الالياف. وصلت لكم اليوم الخميس الموالي اللي كنت درت كيش روعه روعه، اللي درتها باللحم، يعني ماشي اللحم، صدر الدجاج مفروم والبيشاميل تجي والفرماج تجي روعه روعه. ومع العشية درت لهم une soupe، soupe تاع خضار simple كما كنت تشوفوا، حبه منا حبه منا حبه منا وديري une soupe. شوفوا ثقيلة لاباس. la soupe هذه اني حاطتها في فيديو قصير تقدروا تشوفوا كيف. وهكذا نكونوا كملنا اسبوع كامل.